السلام عليكم، مرحبا بكم كامل خياتي معايا في فيديو جديد. نتمنى هاد الفيديو تلقاكم بخير، تلقاكم مهنيين. بالنسبه لنهار تاع اليوم حبيت نشارك معكم زوج وصفات، وصفه للكبار ووصفه للرضع لبيبي اقل من سنه. وبما انه رانا في موسم تاع البرد والشتاء، حبيت نشارك معكم وصفه لعلاج السعال، خاصه اللي عندهم الحساسيه وسختو اللي تحكمهم السعلة في الليل ومع الصباح. هي وصفة مجربة 100%، غير جربوها واتبعوا كامل الخطوات اللي حنمدهم لكم. والمكون الرئيسي اللي راح نستعملوه في هذو زوج الوصفات كي تاع الكبار كي تاع لي بيبي هو القرنفل. ونعرفوا كامل الفوائد تاع القرنفل اللي فيه عناصر مضادة للفيروسات. اذا اول حاجه راح نسبقوا في الوصفه تاع الكبار. هنايا نحكموا 7 حبات تاع قرنفل. هنا راني نحي لهم لاطيت، هذاك الراس اللي يجي، وهنا لازم نحو هذاك الراس. اذا نحكموا 7 حبات تاع القرنفل، نديروهم في كاس، وهنا لازم يكون الماء يكون سخون. نفرغوا الماء سخون عليهم ونغطوا هذاك الكاس ونخلوا القرنفل حتى يطلق. وهنا نخلوه حوالي 4 ساعات ونشربوه في الليل قبل النوم، يعني قبل ما نرقدو. وما نزيدو حتى حاجه موراه، ونزيدو كاس مع الصباح على الريق قبل الفطور الصباحي، ونريحو 4 ساعات باش نعاودو نشربو القهوه تاعنا. نداومو عليها مده 7 ايام والنتيجه فعاله ومضمونه باذن الله. ونمروا دوك للوصفه الثانيه واللي هي تاع لي بيبي الاقل من عام. ولهذه الوصفة نحتاج مكونين، والمكون الرئيسي اللي قلت لكم في أول الفيديو هو القرنفل، وهنا عندي زيت زيتون. إذا نستعملوا زيت زيتون حوالي كاس. ندي زيت زيتون ندفيها فوق النار، ما نخلوهاش حتى تغلي، ندفوها فقط. نفرخها في بول ونحط ونزيد عليها مغرف كبيرة تاع القرنفل. والقرنفل كما قلت لكم مع الأول تاع الفيديو تانيك لازم نحولو لاطات هذيك. نغطي البول تاعنا ونخلو هذاك القرنفل حتى يتفاعل مع زيت الزيتون. وما كنحطو هذا زيت الزيتون مع القرنفل في قرعه ونخلوهم حوالي مده 3 ايام باش نستعملوهم. وهذه الوصفه نستعملوها في الليل. كي نكونوا حنستعملوها نعاودو ندفو زيت الزيتون وندفوها برك ما نغلوهاش، وندهنوا الصدر تاع البيبي كامل مليح. ندفوه مليح ونغطوه ونخلوه كما قلت لكم. عفوا هذه العمليه نديروها في الليل قبل النوم. مع الصباح لازم نغسلوله بالماء السخون، لانه نعرفوا الزيت تغلق كامل المسامات، وهكذا باش يتنفس الكوخ تاع البيبي. ونديروها هي تانيك هذه الوصفه مده 7 ايام والنتيجه مضمونه باذن الله. اذا نعاود لكم باختصار. نحكموا الزيت تاع القرنفل ندفوها مليح، وندهنوا الصدر تاع البيبي مليح، ونغطوه وندفوه باش ما يضربوش الهواء لمده 7 ايام. اذا اليوم شاركت معكم هذو الوصفتين اللي نتيجه تاعهم مضمونه كما قلت لكم. وهنا وصلنا مع بعض الى نهايه الفيديو. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو بزاف في روحكم. الى فيديو اخر ان شاء الله. سلام الله عليكم.